بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا عظيم يا جليل يا جميل يا مستعان يا عظيم يا عظيم يا ظاهر يا متكبر يا متكرم يا عظيم يا عظيم يا مسبب الأسباب يا شكور يا عظيم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا بصير يا ظهير يا حسيب يا مفطن يا بصير يا بصير يا محمود يا معبود يا مصور يا بصير يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا مالك يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا مالك يا مالك يا نبيل يا دليل يا عادل يا مالك يا مالك يا منتصر يا أحد يا طالب يا مالك يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله مسبب الأسباب يا خير يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا رحمن يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا شديد يا مسبب الأسباب يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله
الله هو الله أنت الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماضيا في حكمك عدل وفي قضاءك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماضيا في حكمك عدل وفي قضاءك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد.